لله الذي ذات بصفات كبير الشان دليل المدرك علمك المتعلق بالجليل البرهان وقيم الاسم عزيز العلم وسيل العلم كثير الغفران لقي الانسان يضل قائم بالدعاء يقيم الانسان سرير الإنسان شديد العقاب أليم العذاب عزيز السلطان ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في الخلق والأمر ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله والمبعوث للأسود والأحمر المنعوت بشرح صدره ورفع الذكر وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه الذين خلاصة العرب العرباء وخير الخلائق بعد الأنبياء أما بعد فيا أيها الناس واعبدوا الله فإن التوحيد رأس الدعاء واتقوا الله فإن التقوى ملاك الحسنات وعليكم بسنتي فإن السنة تهدي إلى الهداية ومن أطاع الله ورسوله فقد رشد واهتدى وإياكم البدعة فإن البدعة تهدي إلى المعصية ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى وعليكم بالصدق فإن الصدق يهدي والكذب يهلك وعليكم بالإحسان فإن الله يحب المحسنين ولا تقنطوا من رحمة الله فإنه أرحم الراحمين ولا تحبوا الدنيا فتكونوا من الخاسرين الآن إننا أنزلنا التموت حتى تستكمل رزقها فتقول واجملوا في طلب وتوكلوا عليه فإنه يحب المتوكلين وادعوا فإن ربكم مجيب الداعين واستغفروا يمددكم بأموال وبنين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة من يطع الله ورسوله فقد رشد ومن يعصهما فإنه لا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد عبدك ورسولك وسل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وبارك على سيدنا ومولانا محمد وازواجه وذرياته قال النبي صلى الله عليه وسلم ارحم امتي في امتي ابو بكر واشهد في امر الله عمر واصدقهم حياه عثمان واقضاهم علي وفاطمه سيده نساء اهل الجنه وحفظ رسول الله وصدق رسول رضوان الله تعالى عليهم اجمعين اللهم اغفر للبعث وبلدي مغفرة ظاهرة وباطنة لا تغادر ذنبا الله في اصحاب لا تتخذ من بعدي فردا فمن احب فبحبها ومن بغض فببغضها فقد وخير امتي قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم سلطان المسلم ذل الله في الارض من اهان سلطان الله في الارض اهانه الله ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله يذكركم ولذكر الله